يا ودي الذبانه هذه من نبدا ال live تجي. السلام عليكم زبائننا الكرام، اصدقاؤنا، احبابنا. الله اكبر. وري لهم، وري لهم في ال live، وري لهم. معليش معليش، ارمي ارمي. صابر غنح علينا هذا درق ولا راه قريب طيحني 3 مرات. زهرة الثالوث اهلا بيك، عودة زهرة الثالوث من بعيد وتجي هي الاولى. مامي حمزاوي اهلا بيك، شتيتك تجي الاولى انتي كاش نهار مامي حمزاوي والو. السلام عليكم زبائننا الكرام، الناس ملاح متتبعي. واه معانا يا راجل وش بيك. زهرة الفردوس هي اليوم راهم غير les anciens سوسو RGS سدرة المنتهى راكي ام GFK. شنو GFK هذا؟ مؤنسات الغاليات. طاقي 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 طاقيهم كاع، طاقيهم راني مبان هاكم تشوفوا فيا. الجديد والجديد والجديد يا وليدي، يا وليدي. خبي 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 حبي، اعطينا واسمه، اعطينا سكينا يا هذا. السلام عليكم زبايننا الكرام، مرحبا بكم. هيا طلعوا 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 لنا ال live وطلعوا معانا، وهانا عند احبابنا بازار ولد حده. واشي يا ودي راح نديها للدار، ما تصلحش دير في الكاس الحاج يبرك. انا من هذاك نبيعو فيه. هاد سدرة المنتهى والله غير راكي متأخرة بزاف يا ودي. انا خليه برك، خليه هذا انت هذا. السلام عليكم. يلا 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 احبابنا زبائننا الكرام، شوفوا لي ربي يبارك على هذا الجمال، هذا جمال جمال مش عارف جاييني بمنام. هذا هو ولا جمالك جمال لمين جمال الظفيرة. كم السلام، واش راكم؟ ça va الحمد لله يا واسمك. الله يبارك يا اخو، الله يبارك يا اخو. جبنا لكم حتى ال service نتاع وليدي، الهمه والحطه، الهمه والحطه. ويسفى المركوبه هذا وفيه الابيض من تحت، لا يعني ما جبتوش. ايه ام GFK قالت لك عندي ياسر ما حضرتش ال live. ياسر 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 service à table. ايه service à table مازال ايامات هذه ان شاء الله نبداوكم بشائر الخير. والله ما تسعى خدمة توصيل، الله غالب. مصطفى ما حبناش، ماناش حنا. مصطفى راح جاب لي موس تاع خبز، موس تاع خبز. شوفوا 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 لي البضاعة، شوفوا لي البضاعة، نوجدوكم البضاعة بلا ما تطلعوا. يتهلا فيكم الناس ملاح. ها وليدي مصطفى تعرف الناس ملاحة. اخي ساسي معيزة تحياتنا لكم. شوفوا ربي يبارك. شوفوا اسمع هذا المصطفى، هذا الموسم مصطفى غير كيف كيف رايح ياكل جاي ياكل. ايه ميتشا ايزي قالت لك جبت الليستر مازال. اخ اخ قلت لك قلت لك قلت لك يا بسم الله يا ربي يا فتاح يا رزاق. يلا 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 طلعوا معنا زبائننا الكرام. بسم الله بسم الله نوريكم البضاعات اللي جاوا اليوم. شو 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 شو, شو. انا لا اقوى على هذا يا لوكا. شو شو. انا لا اقوى على هذا يا ولد حدا. بالعقل علينا برك. شوفوا لي ديك ال dessin، شوف شوف. بسم الله ما شاء الله، dessin هبال direct. بضاعاته، هذه هي بضاعات افندم، بضاعات افندم. ايوه، شوف انا مصاروا هم اللي يقولوا افندم. صافي دوك انت ال défaut شايفو غير فينا حنا. ها الله يبارك، شوف روعة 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 روعة. هيا بارطاجيونا، دوك نبداوكم ال live، نوركم القضية اليوم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندنا، ومرحبا بكم عندنا toujours كالعادة في ال live الأفضل والأروع والأمتع والأحسن وكل شيء وكاع الشكاين، live ولد حدة. وباه نقول لكم باللي الافتتاحية بربي إن شاء الله هي راح تتبدل، صاي راح نبدلو الافتتاحية. الافتتاحية يا وليدي راح نزيدوا لها واحد الكلمات هكذا. هذه هي، هذه واش قالت لك فلور دي لين؟ قالت لك واو que du top. صابر قالت لك que du top، جاوبها. oui oui، قال لك العربي وما كانش. نبدأ بالصلاة على الرسول جماعة، نبدأكم بالبولة نتاع الشربة هذه داي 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 direct. شفالها آخر مرة قد بعناها صابر هذه ولا ما تشفاش؟ 20,000 ماك شافي، بعناها ب20,000، 15,000، 15,000. غدوة هذه 15,000، 96,000، 96,000. ارحي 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 ارحي، صاي 96,000. عرم عرم هذه غدوة بربي إن شاء الله ما تضاش تجبد، عرم مليح. رودا نادى هذه برك نزيدوا لها، راح نزيدوا لها واحد الكلمات والشعارات ترقوية. صاي 15,000 ساجدة لله إن شاء الله، إن شاء الله 15,000. عودة service يا جماعة، والله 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 غير زادوا لنا في السومة نتاعو، ما حبيناش نزيدوا له والله، غير زعما ما نجيبوش. ومن بعد وليت ودي قلت خلي الزبائن الكرام نقصوا من الفايدة ونعطيهم عادي. زادوا لنا فيه بصح روح ولا تشغل خدمتهم مرة مرة، خدمة مرة تلقى حبة مكسرة. السلام عليكم. 400,000 ماناش مولين فيها اللور، وراه الصلادي نتاعو 400,000، 25 قطعة. ديروا حسابكم باللي تقرب شعبان انساو هذا السومة. راني نهضر معاكم، راني نهضر معاكم. هذا ال service يا جماعة تاع العام اللي فات تباع بقداه صابر 1450، جبناه لكم وحده، راح نبيعوه لكم 4 قطع. سيدتي الكريمة تدي 4 قطع كيما هكا، السومة هبال 80,000، يعني 20,000 للحبة. وهذا ثاني كيف كيف 4 قطع. عباكش معناها 4 قطع؟ يعني service complet. سيدتي الكريمة غادي يطيح لك 480,000، 480,000. عندنا فيه deux dessins authentiques هبال. هذا هو l'authentique وليدي، شوف ال dessin تاعو كي دايرة ربي يبارك. هانا رايحين لل service قهوة حليب، صاي نروحو دوكا لل service قهوة حليب واللي جلدها قربه. نهضروا على اللي جلدها قربه. الحاج وراه السكين هذا وين كان هنا؟ ها هو ها، شد شوف شد وين جمال هذا بانترولا. شوفي سيدتي الكريمة، نبداوكم مع أحسن موديل في تشكيلة اليوم. ايس أحسن موديل في تشكيلة اليوم. أقسم بالله يا يوسف هذا غير يديوه غير اللي يعرفوا. شوف السلعة كي داير، هذا تاع الناس la classe، صح صح la classe اللي يعرفوا لها. أباك لا ولا هذا شغل مثلا شبعة جديدة هذا كل ما يديوهش. هذو الناس elle est trop simple، elle est trop magnifique، فاهم؟ ها والله ما سمعتك. ايوا هذا elle est trop simple، هذا يدو صحاب الفيلات، ها la piscine، jardin. هذه هكذا في jardin، قاعد في ال jardin ويسقهواو العشيه، فهمت؟ شوف ربي يبارك، شوف رايح كيما البورسلان. اها السومه لا 800 لا 850 لا والو. واه les modèles وكل، دوك نعطيكم الاسعار. اخ على هذا، اخ اخ بطه يا بطه. قد اخر مرة بعنا البطه؟ هدر الصحة صابر وما تكذبش، ما تكذبش. قداه في رمضان؟ قدا بعناه؟ يهدر لك خايف. 9.5 تباع اخر مرة 950. يا وروح والله ماني راجعين فيه. زعما هذا نديروا له سومه زايدة على هذه يا اخي، كي زين، بصح والله ماني راجع فيها اللور، غير على بعضها السومه. نعم هذا simple et magnifique. شي غير في نوغا قالت لك simple et magnifique. كاين فيه ال blanc، كاين فيه ال noir. دوك نشوكيكم بالسومه، دوك نشوكيكم من 950، دوك تشوفوا قداه ولا. عندنا هذا الموديل ثاني، ربي يبارك، ربي يبارك. اودي يا خاوتي، موديل ينسيك في موديل قهوة حليب. هذا باش تحطي فيه المكسرات، امورات كذا. ها وليدي قهوة حليب. شوف الموديل troisième. امينه عبد العزيز اهلا بك. هذا ما لقيناش تعبير يناسب هذا الجمال هذا. هذا قال لك غادي تنجوس avec تنخلع. تنخلع مولاي، تنخلع سيدي كريم. شوف ال blanc تاعو كي داير. هو السلعة سلعه حش سلعه سلعه. هذا قال اش عثمان عريوات، قالوا هذا نقدروا نفوتوا عليه عادي. comme ça on parle، eh oui. هذا قالوا جدك يشري طراف طراف، comme ça on parle، eh oui. هذه طرف طراف كله على les modèles. قلت لك موديل ينسيك في موديل. القلب هذا قال لهم ارقدوا، شوفوا لي ال sous-tasse تاعو قبل، من بعد نهضروا. سيدتي شوفي سيدتي الكريمه، بيناتنا برك، دوكا الزوج الكريم راه راقد، تقدري تروحي تنوضيه تسقسيه سؤال، تقولي له علاه service قهوة حليب كيما هذا ما عنديش؟ pourquoi؟ pourquoi et parce que. علل وفسر لماذا لماذا لماذا. هكذا جيبيها له gentille، قولي له نوض سيدي كريم، السؤال موجه اليك، لماذا ما عنديش service قهوة حليب كيما هذا؟ والسومه دوك نخلعكم في السومه، دوك نخلعكم بالعقل بالعقل برك تندهشوا. ولا عاد راقد راقد راقد. شوفوا الجيب تاع السروال كش ما فيه صويردات، هاتوا منه direct بلا ما تضلوا تشاوروا فيه. الشيش ايه هذا فيه عصفور. واه سلعه. نوصلوا دوكا للشجره. الشجرة هذا اللي راهي tendance ودايره حاله، هذه هي اللي راه دايرة حاله يوسف ولا ها تما يا بعد. قالوا هنا مات الخثير البكير. شني هذا؟ هذا هلال ولا moustache؟ والله ما فهمنا. قطع لي شوف حبه. ايه هلال. شوف شوف نتاعو هذه. اهلا يا رمضان تررن. شوف طراش شوقتنا على السومه. قالت لك اروح نعطوهم الاسوام. الحاج قالت لك راقد ومتغطي. من هي السروال السوارد راه محطوطين. هاتي هذا دوك هذا الحجم الكبير. قدا قلنا هذا 950 والاخرين قدا بعناهم اخر مرة 720 750 880 880. شوف على بعضهم هذا وهذا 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 الصوف هذا وهذا ثاني معاهم 650 على بعضهم. الله اكبر. 650 على بعضهم. واللي تدي زوج ولا ثلاثة لصحاباتها وسلفاتها واموراتها زيد ريقلها، خلي لها حق الطاكسي. روحي بر. هذا نحيوه معاهم ولا نستثنيوه ولا نلوحوه؟ روس يا روس صابر ناس مليح. لوحوا معاهم هذا ثاني، هذا ثاني كيف كيف 6.5 على بعضهم. هذا جماعة بالبريق. شوف. Service 24، فيه ال blanc تاعو ثاني هبال، ربي يبارك، هو من تحت، وفيه السكريه والحلابه تاع الحليب ولا تاع القهوه. هذا تاع الحليب وهذا تاع القهوة وهذه السكريه والقهوة حليب. ال 24 قداه السومه الحاج؟ 1 مليون 80، 1,080,000، لا 12 ونص لا 13، 1,080,000. C'est bon، c'est réglé القضيه. هذا الصباح هذا ال rangé هذا عباك فيه تلقاه ولا شوف شوف كي يجي جديد يا وليدي، القديم كيف يصرالو. شوف شوف القديم يا يوسف، عمك يوسف، يا خدمة الرادمه. شوف كي جات السلعة هذه جديد حبوا القديم، لا تفرط فيها وليدي. القيح هذاك شوفوا راه لاحو. شوفوا يا جماعه، شوف شوف البضاعة وليدي، دوك شوية هكذا تلقاها تحت الطابله من هي. اخدم زيد، مازالوا les modèles، غدوه يزيدوا يلحقوا les modèles عند الناس ملاح. جماعه، جبت لكم شوب affaire. توصيل ما كانش توصيل، سامحونا. هذا كان يدير 25,000، 15,000، 15 mille الحاج، 15 mille. كمية راها متوفرة. هذا الموديل 15 mille، 15 15 15 كنزوحة كنزوحة، 15,000 على بعضها. زيد هاي affaire ثاني، هاي affaire كان يدير 55,000 جملة جماعة. هذا كان يدير 55,000 جملة. قد راح نبيعو غدوة أنا بربي إن شاء الله؟ 40,000، ستة ب40,000. البابلي ياه، ستة ب40,000. عشاق القهوة تلقاو عندي l'affaire، أرواحو تلقاو عندي l'affaire. لا قولي لا لا قولي لا، تلقاو l'affaire خاطر مصطفى هنا. اخي قلنا يخرج مصطفى ونديرو الداي داي، هاو جا مصطفى، راح نديرو الداي داي من الاخر. اوه اوه يا يوسف، وشي هذا؟ هذا بعنا 35. 35. ايه. احسب معايا خويا، موديل، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. شوف الأبيض تاعو، شوف، ستة. قدا بعناه؟ 25,000. غدوة 400,000 وجري. نعم دادا، 400,000. هذه هي، تدي تدي، ما تديش خلي. عشاق الحليب. الحليب هذا يصلح لي انايا، من عشاق الحليب. ابتسام قالت لك les affaires تاعك ما يخلصوش. بربي ان شاء الله نخلص انايا با يخلصوا les affaires تاعي، مانيش حابس، نموت direct، لا رجوع ولا استسلام. ها ما كانش يا وليدي. زيد قدا قلنا هذا؟ 25,000 على بعضها. الحين ما يباتش. هذا 300,000. هم حبيبات والاخرين راهم يشاهدوا. زيد يا وين نقولوا شراني مخصوص يا ما تمسخرش بينا يا راجل على الشيطان. يا وش بيك؟ كمية رهيبة جدا و les modèles. افتح لي، كاين واحد الموديل يسوى، انا مرضني كي شفتو. افتح تشوف. اوهو، سما كل واحد موديل. زيد زيد، افتح زيد، افتح افتح. شو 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 شو، سما نحطو هنا الحاج به من يا يفتح هذا. زيدني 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 صابر، زيد زيد. كل باطا ب couleur، هاي كل باطا ب couleur. هذا هو، هذا هو. زيد وين هو؟ هذا هو اللي نفتحو نلقاه، هذا هو. يا خليه يا خليه يا زيد زيد، افتحهم اكل، والله غير نهبل اليوم. هذا صاي، زيدني واحد اخرين. شوفوا يا جماعة معايا قده الموديل هذا صاي. شوف ربي يبارك، هذا نتاع الدراجة، هذا وليدي تاع الترك. هذا كي تشوفه هكذا تحس روحك في اسمها جزيرة الاميرات. يوسف شوف، والله غير تقول جزيرة الاميرات direct. هذا وكاين والله يا الحاج. شوف ربي يبارك، فكرك في الخريف. الاركوبال هذا الزليج الجزائري، الزليج وليدي تاعنا هذا، مش تاع المروك. ستة ستة ياسر، هذا هما ستة les couleurs، ستة ديال les couleurs. با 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 با، ستة les couleurs. الفلامينغو ثاني. Live laugh love يا اخي، حياة ضحك حب. انعم دادا، يعني جايس ما تبريسينيش يا يوسف. الا باك تولي لي هذه مع هذه نتغبن انايا. افهم، يعطيك صحة. زيد فتحنا les modèles كاينين. اباك هكذا تخلط لي البشامق مع الترابق. قالوا هاش خاوتنا تاع قسنطينة، حاجب عوينة، عبدو العايبة وجا قال لك كبسوا 20,000. اسمع، زيدني simple، زيدني simple، trop simple، trop charmante. يا هو زيدني simple. هذا ستة. بالحبة نبيعوا، بالحبة لا نبيعوا بالستة. هذا ورانا هذا الجملة وما يبيعوش هكذا. اسمع جماعة، هذو 20 mille للحبة، 20 25، وال simple تاعهم 20 mille. ها هو 20 mille، très belle، très charmante. هاني جايهم، هاني جايهم. ça y est، fleur de lin، ربي يحفظك سمير الزين، تحياتنا حبيبي سمير. شوف طراش البركة هذه. عبد العايب تحياتنا. ها ارواح، افتح افتح افتح، ما طيش البايط برك. جماعة هذا تشرب وتشوفي روحك سيدتي كريمه، الماكياج، الامورات كذا منها. يا وليدي لي FC برشا، dédicace غاشي جيجل، تحياتنا. جي اس ام بي، جي اس ام بي جيجل ولا village موسى والجماعة هذو. شوفوا ربي يبارك، هذا كان يدير 75. فيه نواره. اوه elle est très belle، elle est très belle noire. 50,000 وليدي، 50,000 غدوه. هذا او سيراميك يا جماعه، هم يحسبوه اسمه بلاستيك. افتح لي، افتح لي تشوف. هم يحسبوه تاع او كاس يا جماعه، تحسبوكش مع حاجة ولا كاين توصيل الجيجل ولا كانش. Non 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 non. سمير الزين ربي يبارك فيك حبيبي. شوفوا المرآة يا جماعة، شوف. مرآتي يا مرآتي. من هي أجمل الجميع بازاراتي؟ هذا هو السؤال. أي ما كانش تقول جميلاتي، أجمل البازاراتي. اسمع هذه اسمها comptoir جماعة، ال comptoir inox. Elle est très beau. سوسو قالت لك elle est très beau. ايه très joli يا وليدي. واسمو هذا ال comptoir جماعة، عندنا كبير عندنا صغير، 170,000 و 180,000 راه متوفر ثاني. هاك شوف، هاك شوف، هاي خدمته، يحكم حبة هكذا يبدا يفصص فيها، خلاص الخدمة يقول لك ايه خلاص. مريان رحيل قالت لك ميرسي كي خبيت لي النحلة، كثر خيرك. تحياتنا. شنو هذا؟ او ما يديروش بين الأديان ميرانا كينغ. شوف يدراش bureau plastique مع الكرسي تاعو قداه 210,000 ولا 200. يا سيدي سافر دار رسومه من راسو 200. هذا والله غاها راح يخلص يا جماعة، ديروا حسابكم اللي ما داتش والله غير يا وليدي. وما كي تخلص ما تجيش تقول لي علاه السلعة عند الناس ملاح تخلص على البكري يا وليدي. نسر واستسلانش خلاص هذيك اللي بقات غدوه ان شاء الله نزيدوا لهم منها، ما تحيروش رواحكم عند الناس ملاح، ما تحيروش مرة. شوف الله يبارك هذا ال côté ما طليناش عليه مرة، بصح غدوه نزيدو نطلعوا عليه. المهم les services يا جماعة كامل 650,000 على بعضاهم، تاع 900، بتاع 880، تاع 720، كاع ما كانش موديل في هذو تبيع اقل من 720,000. نهضروا نقولوا العره تباع ب 720 كاع. البيرو والله ما على بالي، ساهل كي يجيو برك شد عليهم الارقام الهواتف ونديروا لهم راي. سيلو سيلو راح لك live مهبول، بصح انت تاع توصيل غير ما كان لا تفرجي. مرحبا بكم. المهم زبائننا الكرام غدوه ان شاء الله ارواحوا الدار داركم، واحد ما يهضر معاكم، راكم عند الناس ملاح هنايا، شي ما يخصكم. نتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينه. اللي غلطنا معاه يسمح لنا، واللي غلطنا معاه يسمح لنا، واللي غلط معنا راه مسامح دنيا واخره. وتهلاونا في رواحكم، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينه. سلام.